الفيديو ده جايب لك موقع كويس جدا. من خلال الموقع ده تقدر تربح منه. طبعا الموقع اختصار رابط، انتوا عارفين المواقع الاختصار رابط، بس في الموقع ده انت لو لاحظ هنا اعلى قيمة هنا الولايات المتحدة وصلت لكام؟ ل $30. يعني انت تجيب 1000 ظهور بس تجيب $30. عندك هنا بقية الدول العربية مش هتلاقي الرقم ده. لا بص اتأكد هنا، تيجي تدوس هنا بالمنظر ده. هنا زي ما قلت لك الولايات المتحدة هنا $30 سواء ديسكتوب سواء موبايل. وعندك هنا بص هتلاقي بقية الدول. هنجيب هنا من اول دولة عربية. هنا عندنا السعودية. بص السعودية عاملة كام؟ $13. يعني عندك هنا في دول عربية بص واصلة الارقام فين. وعندك هنا بقية الدول التانية هتلاقي $10 لغاية في الاخر عندك هتلاقي اقل حاجة $4. لو جيت دوست هنا بالمنظر ده هتلاقي الناس اللي هي سحبت من خلال الموقع ده. يعني ده سحب 33، ده 158، ده هتلاقي هنا. وبص كده لو نزلت تحت برضو هلاقي هنا ارقام كتيرة. ان انا ايه، بص اتاكد من الناس اللي هي سحبت من خلال الموقع ده. زي ما قلت لك ان في طرق كتيره للسحب ان انت تقدر تستفاد منها. بالنسبه للناس اللي في مصر هتقدر تستفاد من خلال فودافون كاش. هتسجل الدخول، هتضغط على كلمه ساين اب هنا بالمنظر ده. بعد ما تضغط على كلمه ساين اب هيجيب لك بالمنظر ده. هنا هتكتب اليوزر نيم والايميل وتكتب الباسورد وتعيد كتابه الباسورد. وبعد كده تيجي تدوس هنا وبعد كده تدوس هنا ريجستر. هنا ممكن بقى تسجل برضو عن طريق جوجل مباشر. هتضغط على كلمه ساين ان هنا من خلال جوجل يفتح معاك الموقع على طول من غير اي ما تدخل اي بيانات. طيب عندك هنا اهم حاجه هتيجي تدوس هنا على سيتنج وبعد كده تدوس على كلمه بروفايل. هنا بتملى بقى البيانات بتاعتك دي عشان لما تيجي تسحب الفلوس. عندك الارباح لما بتيجي تحقق ارباح فلازم بتملى البيانات اللي انت شايفينها دي. عندك هنا في الاخير لو بتيجي تدوس هنا بتختار الطريقه اللي انت تسحب من خلالها. هنا فودافون كاش عندنا اقل حاجه هنا عايزين فودافون كاش هنا بالمنظر ده. وجينا بصينا عليها كده الاقي هنا اقل حاجه $3. $3 هنا هتلاقي في حاجات كتيره برضو. هنا $3 بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. سواء ان انت هتسحب بقى عملات رقميه، عايز تسحب على البي بال، عندك كل الطرق اللي موجوده هنا. بالنسبه لمصر هنا برضو في فودافون كاش طبعا انتوا عارفين. بس ما تقولش عليكم كده وسنة حالتنا. ولو الفيديو ده اشترك في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.